أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 923، ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم. والمحور الذي مضى تحدثنا فيه عن المترفين وعن احتكارهم الثروة والسلطة، وختمنا المحور بحلقة عن فقراء العلماء. يعني إذا كان أولئك العلماء يمثلون الطبقة الوسطى، فإن هذه الطبقة الوسطى يعني اضمحلت في مقابل بقى أغلبية ساحقة جائعة، ويعني تعمل تحت لهيب الصوت، تكد في إنتاج الخير للغير للأغلبية الساحقة، وبعدين أقلية قليلة جدا، الخليفة أو السلطان أو المستبد ومن حوله، وبعدين العلماء الحقيقيين أو الناس الشرفاء، يعني الطبقة المتوسطة، يعني منها الجائع، كما مثلنا لبعض العلماء الفقراء الجوعى. ندخل بعد هذا على الوعظ، المحور الثاني ومحور الوعظ. نذكركم قال سبحانه وتعالى: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها، يعني أمرنا مترفيها بالعدل، إن الله يأمر بالعدل والإحسان، لكنهم يرفضون. إذا لابد بقى من وجود ناس تأمر بالعدل، وإذا لم يطع الأمر بالعدل يأتي الإهلاك. فهذه الحلقات التي نبدأ فيها هذا المحور الجديد هو عن رفض المترفين الوعظ بالعدل. وده يعني خلينا نتذكر بقى الآية الكريمة: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. الآية 116 و 17 من سورة هود. يعني إذا وجد ناس يقفون يعظون بالعدل وسمع لهم لا يحدث إهلاك. طيب، هل هذا الكلام هو الذي حدث في تاريخ الخلفاء؟ لا أبدا. احنا قلنا أن عثمان بن عفان لما الناس اعترضوا عليه، الناس الضعفاء ضربهم، والتانيين لما اعترضوا عليه سيرهم، يعني مشاهم بين البلدان. طبعا هنيجي بعد كده نتعرض لموقف الخلفاء من الناصحين، لكن هو المستفاد، وده اللي بنقوله دلوقتي، المستفاد ان الخلفاء رفضوا الوعظ بالعدل كلهم، يعني ينطبق عليهم فعلا. يعني واذا اردنا ان نهلك قرية امرنا مترفيها ففسقوا فيه، لم يطيعوا النصيحة بالعدل، بل زادوا ظلما وزادوا جورا وزادوا فسقا. ومش اكتر، يعني اكتر من كده، ان هم اتبعوا طريق الارهاب. ايه الارهاب؟ يعني تخويف الناس، وبالتالي بقى تخويف اي واحد يتصدى لان يقول لهم كلمة حق. ومن طرق الارهاب ديت بقى ان هو لا يكتفى بعقاب الذي يعني يأمر بالعدل او الذي يعترض او الذي يعارض، لا يكتفى بقتله، وإنما لابد أن يشهر هذا عشان الناس الباقي تخاف. فبدأ بقى حكاية مش يعني إن هو أن يطاف برأس المقتول لكي يراه الناس. وده طبعا حتى حدث مع الحسين بن علي لما قتل، طيف برأسه ووصلت إلى دمشق. لكن اللي اتقتل ده اتقتل مستريح. لكن في طرق تانية بقى لتعذيب المراد قتله وأن يطاف به، وكان بيسموا ده التشهير، وفي العصر منه كانوا بيسموه التجريس، يتجرس، يعني يهان ويعذب ويطاف به في الشوارع والناس تتفرج عليه مظاهرات. وبالتالي بقى أي حد بقى يخاف إذا ليس المقصود بس مجرد القتل، وإنما إرهاب الناس.
وكان في طرق زمان في التعذيب، طرق فظيعة جدا. يعني إذا تحدثنا عن طرق التعذيب اليوم بالكهرباء والحاجات دي، ده مهما يكون لم تصل إلى عنف ووحشية طرق التعذيب في الزمان. يعني كان في العصر المملوكي وفي العصر العباسي حاجة اسمها وجأ عنقه. يعني وجأ عنقه يعني في سلسلة حديد كده وفي آخرها مشبك. المشبك ده يتحط هنا، يتغرز هنا في رقبة الواحد ويجروه، يقول لك أمر بوجء عنقه. يجروه بقى الحديدة جوه هنا ودمه سايل ويتجر. طبعا هيقدر يقول لهم لا أنا مش همشي، لا عيب، لا طبعا بيمشوا وراه لغاية لما إما بقى يقتلوا الخليفة أو ويمكن ساعات يطلقوا عليها اسم الجامعة. يعني إن هو طبعا ما اتعمل ديت وقلب بهذا الشكل خلاص ما عادش يقدر، يعني هتعمل ايديه تعمل رجليه، لا خلي ايديه ورجليه ماشي، لكن انت بقى اهم شيء ان انت حطيته ايه، غرزت فيه سلسله هنا في رقبته، جوه رقبته جوه لحمه وجرته. كانت بقى في عقوبات تانية، عقوبة السلخ، أن يسلخ جلد الرجل ثم يحشى جلده بقش ويبقى هو موجود كده مسلوخ والجلد بتاعه جنبه ويطاف به. في عقوبة تانية اسمها القبقاب، يعني يلبس قبقاب في رجله. طبعا تقول لي ويه يعني يلبس قبقاب خشب؟ لا يا باشا، كان القبقاب ده فيه مسامير والمسامير ديت جوه رجله، فيمشي ماشي وعمال بقى بهذا النظام لغايه لما يموت. في عقوبه التسمير، ان يسمر. طبعا يعني غير عقوبه الصلب، غير عقوبه الصلب. التسمير ان هو يسمر، يتحط على عروسه خشب والمسامير في اطرافه ويعلق على جمل والجمل يطوف به والناس تسقف. طبعا غير عقوبة الصلب، احيانا كان يقتل صاحبنا ويصلب جسده، وده اللي عمله الرشيد مع جعفر ابن يحيى بن خالد البرمكي، وده اللي عمله الخليفة الواثق مع احمد بن النصر الخزاعي لما قتله وصلب جسده في حتة ورأسه في حتة. خلي بالكم الصلب موجود في القرآن الكريم، إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يصلبوا أو يقتلوا وتقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم. فالصلب موجود، لكن لمين؟ لأولئك الناس اللي هم اللي زي الخلفاء دول، اللي هم في دولة مسلمة فيها العدل وفيها المواطنة وحقوق المواطنة بغض النظر بقى انت دينك ايه او مذهبك ايه، وفيها كل الحقوق مصانة. وبين يطلع ناس بقى زي الارهابيين بتوع اليمن ويقطعوا الطريق، دول بقت الصلب الا اذا تابوا. لكن الذي كان يحدث ان الصلب ده كان يحدث للناس الغلابة او للناس الذين يشاء السلطان انه هو يقتله، وطبعا بدون محكمة وبدون حاجة. كان في نوع من القضاء زمان، القضاء السياسي والقضاء بين الناس. القضاء السياسي اللي هو امر الخليفة، الخليفة يقول اقتلوا ده. وطبعا كانت الفتوى الشهيرة السنية ان من حق الخليفة ان يقتل ثلث الرعية لاصلاح الثلثين، فهو يملك الارض ومن عليها يقتل اللي هو عايزه. فده اللي هو القضاء السياسي. بعد كده في القضاء اللي هو بين الناس في المشاكل اللي بينهم وبين بعضهم. فالخليفة باعتبار انه يملك القضاء السياسي، يعني يقتل ده ويعمل ده، كان بقى بيختار بقى انه هو يعذب، وده كله لمصلحة تمسكه بالسلطة. اي حد يعترض يبقى على طول مش بس يقتله، لكن يشهره ويجرسه لكي يرهب الناس. من هنا بقى فحكاية ان واحد ينصح الخليفة
وقول له عيب اعمل معروف، عيب ما انتش مكسوف، زي المونولوج بتاع زمان، يبقى ده طبعا لابد انه يخاف. بالتالي يعني ردوا مقدما على دعوة العدل بمنتهى الفسق وبمنتهى الفجور وبمنتهى العنف، بإرهاب الناس جميعا. هذا لا يزال موجودا حتى الآن. يعني حين تذاع أنباء التعذيب ده برضا السلطان اللي موجود دلوقتي عشان خاطر إرهاب الناس، عشان الناس تخاف. وفي أي دولة ديمقراطية الحكومة بتخاف من الشعب. في الدول المستبد الشعب هو اللي بيخاف من الحكومة. وليه؟ عشان خاطر الأساس الذي يقوم به نظام المستبد هو كلمة واحدة: التعذيب. انه عشان خاطر يطلع على دماغك ويركب ظهرك لابد ان يقهرك بالتعذيب. وتعجبون من سقم صحتي هي العجب. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم القصص القرآنية وفي قناة اهل القرآن وفي موقع اهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.